الدولة الوحيدة التي هددت الولايات المتحدة دون أن تتمكن الأخيرة من الرد، حتى أنها تقدم المساعدات لأمريكا. تمتلك أراضٍ على كوكب الزهرة وأجزاء من المحيط الهادي. هددت ألمانيا بالغزو والاجتياح عام 2007 لأسباب مجهولة. دولة لا يمكن دخولها إلا بتأشيرة خاصة موقعة من رئيس البلاد حصرياً، الذي يعرف بديكتاتوريته وصرامته في الحكم، لكنه تمكن من استضافة الألعاب الأولمبية وتحقيق عشرات الإنجازات للدولة التي شهدت عدة تحولات سياسية وحروب طاحنة. قد تكون هذه الدولة التي لم يمضي على تأسيسها سوى 50 عاما أشبه بالنكتة، وتشبه إلى حد ما نراه في أحلام الظهيرة، وقد تسمع بها لأول مرة في هذا الفيديو. والصدمة عندما تعلم أن عدد سكانها لا يزيد عن 3 أشخاص و3 كلاب. مولوسية، أصغر دولة في العالم. كثيرا ما نسمع عن غرائب الدول وعادات الشعوب، لكن مولوسية قد تكون الأغرب على الإطلاق. تقع هذه الدولة بالقرب من دايتون نيفادا في الولايات المتحدة، بالقرب من نهر كارسو. تمتد على مساحة تقدر ب2.5 الهكتار. لها علم يميزها وعملة خاصة بها، وحكومة تحكمها وتدير أمورها. يقال إن عدد سكانها لا يتجاوز 3 أشخاص، لكن تقارير أخرى تشير إلى أن عدد سكانها قد تزايد ووصل إلى قرابة 27 شخصا. تأسست مولوسية في 26 من مايو 1977 على يد الرئيس جيمس سبيلمان، وكان كيفين بوف رئيس الوزراء. أعلن الطرفان عن قيام الجمهورية. بعد 3 سنوات قام رئيس الوزراء كيفين بوف بانقلاب على الرئيس وتسلم السلطة بالقوة، وكان تغيير اسم الدولة إلى مملكة أدلشتاين هو أول قرار يتخذه، ثم سعى إلى شراء المزيد من الأراضي لتوسيع رقعة دولته، وبدأ جولة إلى أوروبا للحصول على الاعتراف الدولي بدولته، لكنه فشل في تحقيق مساعيه. ثم قام بسلسلة من الإصلاحات لمرافق الدولة، وغير اسم الدولة إلى مملكة زاريا. في عام 1995 أعلن الرئيس شراء المزيد من الأراضي، وتبنى النظام الشيوعي واعتمد سياسة التكتل مع الدول الصغيرة، وبدأ بعمل المشروعات الاقتصادية لإنعاش اقتصاد الدولة. وبفضل جهود رئيسها تمكنت مولوسية من استضافة الألعاب الأولمبية للدول المجهرية، وبعد استضافة الألعاب الأولمبية نظمت مولوسية المعرض العالمي للدول المجهرية. في عام 2006 أنشأت الدولة أول مستعمرة لها، وأطلق عليها الرئيس اسم فارفالا. وتمتلك دولة مولوسية قوانين صارمة للحفاظ على البيئة، حتى أنها حظرت المصابيح المتوهجة. أعياد وحروب. لكل دولة أعياد مختلفة تحتفل بها، ولجمهورية مولوسية أعياد لا تقل غرابة عن الدولة نفسها. وبالرغم من أنها مملكة ودولة، إلا أنها تحتفل سنويا بيوم الإمبراطورية. في 4 فبراير تحتفل مولوسية بيوم جاكي، وهو اليوم الذي ولد فيه أول كلب في البلاد، كما تحتفل بعيد الاستقلال وعيد الرئيس وهو يوم ميلاده. ولهذه الدولة الصغيرة تاريخ طويل مع الحروب العسكرية، فبعد تأسيسها بفترة أعلنت حالة الحرب على ألمانيا الشرقية، وما زالت مستمرة إلى يومنا هذا. لدى مولوسية جيش خاص بها يبلغ تعداده 5 أشخاص، كما تمتلك مدفعيات قديمة تطلق الصخور، وهي موجودة في حديقة منزل الرئيس. وخاضت الحرب لأول مرة عام 2006 مع دولة أخرى نصبت نفسها على أنها دولة مجهرية تدعى موستاليشتان، ويديرها صديق الرئيس ويعرف باسم سلطان علي أكسنفاري. نجحت جمهورية مولوسية في الدفاع عن نفسها وفازت في الحرب، وتشهد البلاد علاقات متوترة مع الولايات المتحدة، ودائما ما يعلن الرئيس عن نيته إعلان الحرب، وذلك بسبب تدخل مواطني الولايات المتحدة بدولته، حيث ينظر لهم على أنهم يمثلون تهديدا على بلاده. الغريب في الأمر أن الرئيس كيفين ودولته يدفعون الضرائب لصالح أمريكا، لكن كيفين بوفا يعتبرها كنوع من المساعدات الخارجية. فما رأيك بهذه الدولة المجهرية؟ وهل تخطط لأن تؤسس دولة خاصة بك؟